عندك خلينا كده خلينا بس نقطع البتاع دي تصور بيدك قبل كده ما اشوف انا ابغى يا شيخ اشوف هذا يا طب ما تبغى اشوف زي كده ها؟ سامحه ايش اسمك؟ انا اعلمك اسم اعلمك اسم مكتوب اي هو هتيجي يا عم ميه ونعمل بيه هو انت عايز زمان تاني انت بتكلم فتره وفتره وقدام هذا نص تنبر خلاص
لا يا لا كان مضرب لو شكله كده. عارف انا دخلت ليه؟ لان الحله بتلف بقى لها ربع ساعه بالهبل. والله جاب يا عم ابو رمضان يا اسمري انا عايز تروح لما تطلع عند الشغل وكده. आगे तगड़े मारा है जी तगड़ा उधर का तगड़ा है इधर मारा है तगड़ा हम गाड़ी टोपी डबल लाई दी हाँ يلا يا حسن هو هياخد
ਇਹ 200 ਰੁਪਿਆ ਦਿਹਾੜ ਮੰਗਣੇ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਹੈ ਉਹ ਬੰਗਾਲੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਪੀਲੀ ਛੱਟਿਆ ਵਾਲਾ ਅੱਗੇ ਸੱਜਦੀ ਆਣਾ ਵੀ ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਕਮਿਆ ਵਰਸਾਇਆ ਆਈ ਜਾ ਆ 200 ਰੁਪਿਆ ਦਿਹਾੜ ਦੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ